سلام الله عليكم. هذا سميتو شياو، طايح في مشكل وكيطلب من صاحبه اللي سميتو وان باش يوقف معاه. والمشكلة هي ان شياو كان مقمر مع شي عصابة وربحوه وما كانوش عنده الفلوس كاملين، وعطاوه مهله ديال 10 ايام يحضر لهم العاقه ولا يتسبوا ليه في اعاقه. والثمن اللي كيتسالوه 100,000 وون، ثمن ماشي صغير. وصاحبه وان غادير فيها مافيا، اما هو راه غموها دافيه، خلاه تسالى وهو يقول ليه والله ما عندي تا باش نكوي على الخلعة، ما تغركش القميجه ديال اللي لاباس عليهم، راه غير سلعه تركيا. ولكن في الاخر قال لي مازال الا بغيتي نضربوا ال bricole اللي كنت قلت لك عليه، ومشى في حاله. وهذا ال bricole ماشي قانوني، يعني جريمة، وشياو بعيد على الاجرام. وهذا واحد ال commissaire جاي يتلاقى مع شياو باش يمشي ويهضر ليه مع واحد المكتب ديال التسلاف باش يسلفوه. قالت ليه اللي خدامه تما هذاك راه قهرنا بالكريدي، يمشي بعد منا، وما داروا معاه والو. ولكن الحنشه عطاه شي بركة بعد يكالي بها، ووصاه ليه يمشي يقمر بهم عاوتاني، حيت عارفهم بلي بالقمره. خونا شياو الهضرة دخلات من ودن وخرجات من الاخرى، عنده ال courant d'air في راسو، قصد direct الطبلة مقمر عاوتاني. وكيف العادة كرموه في البركة اللي عطاه ال commissaire، وكب على كرشو الماء وخرج ياخذ paquet الكارو ب1000 ريال اللي بقات عنده. تلاقى معاه وان، عرفوا يلاه مكرم، استغل الفرصة وعرض عليه وبقى كينفخ ليه في راسو باش يضرب معاه ال bricole. وال bricole هو واحد الطوموبيل خضراء زعما بلا وراق، خاصهم يبيعوها ويعاودوا يشفروها اللي شراها من عندهم، ويدقوا لها نوامر جداد ويعاودوا يبيعوها. وكل bricole غادي ياخذ 10,000 وون، يعني خاصو 10 ضربات بحال هادو باش يوصل للثمن اللي كيتسالو. وان عرف خونا تسوقر وهو يعيط ليه على جوج اخرين باردين. وهادي واحد supervisor في البار اللي كيريحوا فيه شياو ووان. هاد ال supervisor دايرة مع وان يحضر ليها طوموبيل خضراء يعني بلا اوراق، قضى ليها الغرض، حضر ليها الطوموبيل. الغد شياو تابع ال GPS ديال الطوموبيل اللي مصيفطو وان يشفر، وصل حداها مع طلع عليها وهو يلقى واحد خونا راكب اللور، ما فهموا والو في بعضياتهم، بغى يقرجطو. شياو بقى مطايف معاه، خونا نزل بغى يدور ليه، شياو سد عليه الطوموبيل وهرب. وهاد القرع جاي شاف المنظر تبعو لصق ليه اللور. شياو هو يلاقيه مع واحد الطوموبيل واقفة، نقز طاح وشياو منع بالطوموبيل. وصل للكراج عند وان، سولو مالها مدغدغه، قال ليه اش وقع. وان ما فهم والو حيت هو هاد الطوموبيل بيعها لل supervisor ديال البار. شوية سمعوا التليفون كيصوني ديال خونا اللي كان في الطوموبيل، جاوبوا قال لهم خونا رجعوا الطوموبيل راه ما غتقدروش على داك الشيء اللي فيها، وعطاهم دقيقة يردوا عليه وقطع. هما سمعوا هاد الهضرة وهما يبداو يقلبوا في الطوموبيل، حلوا ال coffre وهما يلقاو بنيه صغيرة مكتفه. خوتنا ولاو طايحين في ورطة كبر من اللي كانوا ناويين، مريحين كيفكروا يلقاو شي حل. واحد اللحظة وان وهو يخرج راسو منها وقال ليه منك لا اخويا، انا ما اتفقتش معاك على هادشي، ومشى في حاله. وخونا اللي كان في الطوموبيل سميتو الشرع، وهذا خوه القرع. جات عندهم ال supervisor حيت هي اللي مكلفاهم يخطفوا البنية بالطوموبيل اللي باع ليها وان. سولاتهم على الطوموبيل والبنية، قال لها انت اللي من عند من شريتي الطوموبيل. وشياو كيدور بالبنيه في الطوموبيل وما عارف ما يدير، داها لواحد المحطة ديال الطوبيس، حطها وبعد منها باش يمشي في حاله. تبغى يمشي وهو يبقى يشوف فيها، بقات فيه وداها معاه رجعها فين ساكن. والبنية كتقول ليه باغا نشوف بابا، عطاها تعيط ليه، لقات التليفون طافي، قال لها عيطي لماماك. البنية ما بغاتش تعيط وقالت ليه ما غتخلينيش نشوف بابا. بقى كيقنع فيها تدوز النمرة وهو يهضر وهي تدوز النمرة. مع جاوبات الام قال لها بنتك ما خلاتوش يكمل الهضرة، بقات كتطلب فيه ما ياديهاش، و2 المليون وون اللي قلتو نعطيكم يومين غادا تكون عندكم. خونا سمع 2 المليون وهو خاصها غير 100,000، يعني مضروبة في 20. الشيطان تربى عليه فوق راسه. واحد اللحظة وهو يدق عليه ال commissaire، وبالزربه وهو يخبي البنية وحل عليه. ال commissaire دخل وكيهضر معاه وخونا بالو غا مع البنية لا تبان. شوية ال commissaire جاتو appel باش يمشي، وهو يعطيه 100,000 اللي كان محتاج ومشى في حاله. ومشى direct لمسرح الجريمة ديال الحادث اللي وقع البارح ديال الطوموبيل، ولقى شي ادلة ضد الخوت القرع والشرع حيت هما مجرمين معروفين. وشياو كيصلح في الطوموبيل وكيهضر مع البنية وقالت ليه ما بغيتش نمشي عند ماما، ما كتخلينيش نشوف بابا، شحال هادي ما شفتو مده، ولا واقيلا هو اللي ما باغيش يتلاقاني، وعيد ميلادي بعد يومين. وهو يوعدها باش يديها تشوف باباها، واتفق مع الام كيفاش غادا تعطيه الفلوس وتاخذ البنية، غادا تركب في واحد التليفيريك، غادا توصل لواحد البلاصة، غادا تلوح ال sac ديال الفلوس يطيح في الارض ويجي هو يهزو. وجا هو يدرس الخطة ورجع للطوموبيل، بدل ليها الصباغه من بعد مصلحة. وال commissaire مشى قصد وان يسولو على داك الشيء اللي وقع، حيت عارفو كيلعب في الطوموبيلات اللي بلا اوراق، ولكن صمكها عليه ودار فيها ما في خبارو والو. ومشى ال commissaire في حاله. وان جا لعند شياو في البلاصة ودار فيه علاش باقي شاد الدريه. شياو وهو يقول ليه القضية فيها 2 المليون وون. خونا دماغه فرز هرمون السعادة وهو يتبت، وقال ليه شياو باش امها في كاع الاحوال عاطيه الفلوس للعصابه وتقدر تموت البنية. حنا غادي نتصرفوا على فلوس العصابة ونرجعوا البنية بامان. وبدا كيقول ليه في الفكرة باش وان غادي يلبس ماسك وغادي يضرب شياو قدام البنية، زعما غادي يخطفها ليه ويمشي يديها للبلايصه المعلومة، وشياو غادي يتلقى الفلوس. خونا سرح مع الخطة وهو يقول ليه شحال جاتني، زعما جراد الخيل اثناء الليل. وال supervisor وقفوا عليها الشرع والقرع في الخدمة باش تعطيهم رزقهم، حيتاش دخلوا البوليس ما خاصهمش يكملوا معاها. طلباتهم يبقاو معاها تترجع البنية وتزيدهم فلوس، ووصلات معاهم حتى 300 الف وون، ناوية تعطيهم من 2 المليون، حيت هي اللي دايرة مع مت البنية 2 المليون اللي باغيين يتصرفوا عليها تشاو ووان. والشرع والقرع كيحلموا حدا الواد ب 300 الف اللي قالت لهم، وشياو كيتسنى في الدار يعيط ليه وان باش يديروا الخطة. واحد اللحظة وهو يعيط ليه وقال لي جي لعندي لواحد الكازينو. شياو مشى لعندو للبلاصه فين قال ليه، لقاها هكا ماشي زينو وعباد الله مقمرين. عيط ليه وهو يكتشف باللي غا صدرو باش يضرب الضربة بوحدو. وال commissaire جاي كيقلب على وان في الكا زينو وهو يضرب على شياو. شافو شياو هرب ليه، تبعوا ال commissaire وما يشدوه، كي صاحبو جاي يقمر وهو كيتعاون معاه يفك وحايلو. قال لي كون مباك كون سمحت فيك، حيت بات شياو كان صاحب هذا ال commissaire، كان تا هو commissaire ومات بسبابه في ال service، وهذا ال commissaire فرط انه يعتقو، هذا علاش كيعطف على ولدو شياو وكيتعاون معاه. خرج مشى في حاله، لقى الطوموبيل محطوطه، طل وهو يهيب عليه وان، غدرو كان مخبي ليه، ما جابهاش فيه وبقاو مضاربين شويه. شياو وهو يحكمو وكتفو وفك البنية كانت مربوطة. شوية وهو يوقف القرع بطاكسي جاي كيقلب، شياو بقى في الطوموبيل. القرع دخل لقى وان مكتف، دوز ليه الشرع يهضر معاه، كيسول فيه على فين هي الامانه، وهو يقول لهم المعلومات كاملين فين غيتقضى الغرض. وشياو هرب بالبنيات خبيه، ركبها في طوموبيلتو غي démarrer حتى كيسمع خونا وان تيرا فيه القرع وشعل في الدار العافية وخرج. وشياو صيفطات ليه موت البنية message باللي هي في التليفيريك، مشى عافط لعندها، وصل البنية حطها في واحد الدروج وقال لها تسناي ومشى. البنية جا حداها واحد الوليد كيلعب والتليفيريك تحرك، عيط للام قال لها لوحي الفلوس، قالت لي نشوف البنية اللوح، نعت لها فين. الام شافت البنية لاحت ال sac طاح حدا شياو، مشى ليه قلبو المليون طاح خوه، هز ال sac غادي في حالو لاحو في ال coffre، وهو يبان ليه القرع جاي للبلايصه تا هو، يلاه بغى ي démarrer يهرب وهو يتفكر القرع غادي يشد البنيه، رجع غادي يتابعو تخبيه والقرع مسلح ما لاقي كيدير ليه شياو. واحد اللحظة القرع قرب عند البنية وهو يعيط عليه شياو وهرب، تبعو القرع مدردك، وخا الطريق كلها دروج خونا دير جرية القروج، بقى هربان حتى توضر ليه، ولكن في الاخر لقاه ضربو غيبو. وال commissaire في مسرح الجريمة الثانية اللي دار القرع قتل وان وعرفهم عاوتاني هما موالين الفعلة وزادها لهم في سله التبضع. وشياو شادين والشرع والقرع كيسلخوا فيه يقر فين دار الفلوس، والو ما بغاش يقر. جات supervisor سولاتهم عليه، قالوا لها باللي صاحب اللي باع لك الطوموبيل، وقالوا لها باللي قتلوا خونا. ختنا سمعات الموت ما بقاتش باغا تكمل معاهم، غفلات وطيحاتو ب électrochoc ونزلات قالت للقرع طلع تكلم الخوك. خرج لعندو سدات عليه وقصدات شياو كتسول فيه على البنيه، قال لها فكيني ونقول لك فين. القرع لقى خوه مغيب، رجع كيردخ عليهم في الباب وهي كتفك في شياو، حل عليهم الباب ضاربوا معاه، بقى محارب معاهم. واحد اللحظة دخل الشرع في المضاربة وهي تيرا وسطهم قرطاسه بالغلط وجات في الشرع. خوتنا هربوا وهما مشاو ركبوا في المترو. ال supervisor بقات كتاكد عليه يقول لها فين كاينه البنية، ما بغاش، وهي تجبد ليه الورقة ديال باها باللي ناعس في سبيطار غادي يدير عملية، يقدر يعيش يقدر لا، وعرفها هي اللي خاطفه البنية، هرب لها بالورقة ومشى في حاله. والقرع مشى خوه كيجري جاب ليه باش يداويه وهو عينو غا في الفلوس. خوه كيداوي فيه وهو كيقول ليه سير تبعهم جيب الفلوس وجي. خوه مشى تبعهم وخلاه، والبوليس لقاو باللي اخر واحد هضر مع وان قبل ما يموت هو شياو. وهو راجع للدار وهو يلقى البنت رجعات تايه، ما فهم والو، حيت البنية هربات من اللي شافت امها حيت ما غتخليهاش تشوف باها. كتشرح ليه وهو يدخل عليهم القرع، لقاه خاشي panneau في جيبو، حيدو ليه وعرف العاقه كاينه، قال ليه في الخزنه، داه باش يجبدها. واحد اللحظة وهو يدق ال commissaire، ما بغاوش يحلوا عليه، فرقع الباب تيرا فيه القرع، جاتو في صدرو. شياو هرب بالبنيه، تبعوا القرع، تبعوه البوليس، وشياو ركب في الطوموبيل الحمراء وعفط، تبعوا القرع، تضرب مع ال grillage طاح وهرب ليه شياو. والبنية بقات كتبكي ليه يديها عند باباها كيف ما واعدها. والقرع رجع لقى خوه الشرع مات، شعل فيه العافية حرقو وهبط غيب مول الطاكسي ودا ليه الطاكسي. وشياو قصد سبيطار فين ناعس بات البنية وتلاقى مع ال supervisor تما، وقالت ليه باللي لقاو ليه كلوه ولكن الثمن غالي، وقالوا ليه تتحط فلوس عاد دار العملية. وهذا الشيء علاش اصلا هي خطفات البنت، بغات تجبد الفلوس من الام واستعملت البنية وكانت غتردها بامان. شياو دار فيها على هذا الغلط اللي دارت، وهي تقول ليه ما لقيت كي ندير باش نعتقو. كيهضروا وهي تدخل عليهم البنية، شافت باها ناعس وهي ما فاهمه والو، بقات كتحاول تهضروا وكتبكي وهو في غيبوبة والبنية ما فاهماش، وحاول يسكتها شياو ويصبرها. غاديين خارجين تلاقى مع القرع عاوتاني، هربوا ليه تبعهم. شياو تقل عليه ال sac ديال الفلوس، لاحو في واحد البليصه وهرب بالبنيه، مشى للطوموبيل ولكن ضرب عليه القرع من الفوق، والطوموبيل déjà راكبه فيها ال GPS. تبعهم بالطاكسي. شياو عيط لل supervisor قال له الفلوس فين كاينين باش تقضي الغرض، والقرع باقي تابعو. داروا شوية الاكشن في الطريق، واحد اللحظة القرع لاحهم من الفوق، تقلبات بهم الطوموبيل قلبه خايبة، والبيبان تحبسوا عليهم ما بغاوش يتحلوا، والعافية بدات كتشعل والقرع جاي قاصدهم. خرجات البنية هي الاولى وشياو بقى مضارب باش يخرج، والبنية بعدات وهي تفرقع الطوموبيل. القرع هبط كيقلب عليهم، لقى البنية ولكن شياو بقى مخبي حيت خرج قبل ما تفرقع عليه الطوموبيل. وال supervisor خدات الفلوس غاده باش تقضي الغرض. واحد اللحظة وهما يوقفوا عليها البوليس وداوها وجابوا شياو يحقوا معاهم، والقرع كيقول لهم الا ما كانش شياو ما نعطيكمش البنية. وال commissaire ما بغاش يريسكي بيه ويصيفطو، ولكن هو باغي يمشي يعتق البنية. والبوليسيه كتحقق مع ال supervisor، سولاتها شنو علاقتك ببات البنيه، قالت لها غير اصدقاء. وشياو كيوجدوا فيه باش يمشي يعطي زعما الفلوس للقرع ويجيب البنية باش يشدوه البوليس. وجدوا ليه كل شيء، جهزوه وصيفطوا معاه الدعم تخبيه ومراقبين الامور تحت السيطرة. واحد اللحظة دخل تحت شي نفق، مشى الاتصال غبر عليهم، وصل للبلاصه فين دايرين، عيط للقرع قال لي القرع تلاح الماء وتبع التيار غادي تلقاني كنتسناك، وقطع. عاود رجع الاتصال مع البوليس قال لهم اش قال لي يدير، قالوا لي ما ديرش ولكن هو دار، ولاح ال sac وتلاح تبعو. والقرع مريح شاد البنية وكيتسنى. واحد اللحظة شياو وهو يوصل لاح ليه ال sac وهو يتيري فيه ولكن ما ماتش. صافي قرب لعندو وهما يبداو مضاربين ودايرين النوبة، كل مرة واحد كيغلب، عياو وهما يحسبوا على 10 واللي جات فيه خسر. وهي تجي في شياو يلا غيتيري فيه القرع وهما يتيريو فيه القناصه ديال البوليس من اللور وعتقوا شياو والبنية، ولكن شياو ما يخصوش في حبيب بيس. وفي اخر لحظة ديالو مع البنية شكراتو وطلب بريكه من عند البوليس شعلها باش يحتفل معاها بعيد ميلادها حيت اليوم وكانت قالتها ليه قبل. وهنا غادي تكون سالات القصة ديالنا ديال اليوم. كان معكم محمد الزاهي. لدعم المحتوى المرجو الاشتراك في القناة على اليوتيوب ومتابعة الصفحات على الفيسبوك والانستغرام. وكيف العادة الى عجبك ال plan علاش لا شي j'aime و commentaire. نشوفوا.